الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وقي فتنة القبر وعذاب النار. اللهم أجره من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أجره من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أجره من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم ادخله جنة الفردوس. اللهم ادخله جنة الفردوس. اللهم ادخله جنة الفردوس. اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت
وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم به. اللهم إن كان محسنا فزد في الحسنات، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم جئناك شفعاء فاغفر له. اللهم جئناك شفعاء فاغفر له. اللهم جئناك شفعاء فاغفر له. اللهم إن مثنى ابن عبد القوي في ذمتك وحبل جوارك، فقه فتنة القبر وعذاب النار. اللهم أنت أهل الوفاء والحمد، فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.